طيب عشان نفهم يعني ايه الواي هي نويزي فيرجن من الاكس، او ايه فكره النويز هنا. تعالوا نبص على probabilistic interpretation للريجريشن بروبلم عامه. طيب في الفكره انه الريجريشن بروبلم ممكن نفكر فيها زي ما قلنا على انها هي عباره عن الواي بيساوي الفانكشن او linear function of x زائد some error. الايرور ده هنأسيوم ان هو الديستريبيوشن بتاعه جاوسيان ديستريبيوشن. الجاوسيان ديستريبيوشن هو عباره عن زي ما احنا شايفين كده exponential function بالشكل ده. طيب الاكسبوننشال فانكشن دي احنا ممكن نعوض عن الايرور اللي جوه الاكسبوننت من المعادله الاولانيه، انه بدل ما هو الايرور هنقول انه الايرور بيساوي y ماينس ثيتا ترانسبوز x، يعني اكننا جبنا ايه ثيتا ترانسبوز x الناحيه الثانيه. الشكل ده بيقول لنا ايه؟ بيقول لنا انه بدل ما كان عندنا جاوسيان سنترد اراوند الزيرو، الجاوسيان ده حصل له شيفت، والشيفت ده راح عند نيو مين. بدل ما المين كان زيرو بقى المين دلوقتي هو الثيتا ترانسبوز x او هو الهايبوثيسيس بتاعنا. فاكنه الجاوسيان انتربريتيشن او البروبابيلستيك انتربريتيشن ده بيقول لنا ايه؟ بيقول لنا انه الاوتبوت دلوقتي هي عباره عن probability density function بتحاول انها تجيب p of yi اللي هو الترو اوتبوت او الديزايرد اوتبوت given الانبوت xi، والبارامترز بتاعه الجاوسيان ديستريبيوشن دي هي الثيتا. طيب البارامترز هنا بتعبر عن ايه؟ بتعبر عن المين بتاع الجاوسيان ديستريبيوشن، يعني كل لما اغير الثيتا كل ما المين ده يتغير. وطبعا عندنا سم سيجما او فاريانس للجاوسيان ديستريبيوشن. لو عملنا الانتربريتيشن ده فهنعمل حاجه اسمها اللايكليهود فانكشن، واللايكليهود فانكشن دي هتفضل معانا مده طويله وهنستخدمها بعد كده. اللايكليهود فانكشن دي الهدف منها ان احنا نستيميت الثيتا او البارامترز اللي احنا مش عارفينها. لو عملنا فورميليشن للبروبلم ان احنا عايزين نماكسمايز اللايكليهود وحلينا البروبلم دي، فالاستيميت ده بيسميه ماكسيمم لايكليهود استيميتور او MLA. الماكسيمم لايكليهود استيميتور ده هو احسن طريقه للاستيميشن في الاستاتستكس، بيجيب لنا استيميت بنسميه unbiased estimate. يعني ايه unbiased estimate؟ يعني اقرب ما يكون اكننا عاملين الستاتستكس بتاعتنا على الداتا الحقيقيه مش على السامبل داتا قدر الامكان، والاثنين بيقربوا من بعض جدا كل ما السامبل داتا تكتر. والاكستريم كيس هو انه السامبل داتا تكون بتساوي كل الداتا اللي موجوده ترولي في الدنيا. علشان نجيب الماكسيمم لايكليهود استيميتور فاحنا عايزين نماكسمايز البروبابيلتي اوف yi given xi parameterized by theta، والكلام ده على كل الداتا اللي هو من i بتساوي 1 ل m لو احنا عندنا m examples. بما انه احنا عاملين الاسامبشن بتاع انه الداتا درون IID، فبالتالي الجوين ديستريبيوشن او اللايكليهود فانكشن هي عباره عن مالتيبليكيشن بتاع كل سنجل ديستريبيوشن. فالباي دي بتقول لنا ان احنا هنمالتيبلاي p of yi لكل الاي من 1 ل m. هنعوض بالاكسبوننشال بتاع الجاوسيان وهنبتدي ايه نحاول نحل البروبلم دي. هتواجهنا مشكله انه اللايكليهود فانكشن فيها المالتيبليكيشن ده. طبعا احنا عشان نيجي نجيب تفاضل للمالتيبليكيشن ما بنعرفش، لانه ما نقدرش ندخل الديريفاتيف جوه المالتيبليكيشن فانكشن. فبالتالي في تريك مشهوره جدا هو ان احنا بناخد اللوج بتاع المالتيبليكيشن وده بيقلب لنا المالتيبليكيشن لسميشن. اول ما السميشن اتقلبت المالتيبليكيشن نقدر ندخل اللوج جوه. وبعد كده احنا مش هنحل البروبلم للاخر، يعني مش هنمينيمايز الاوبجكتيف فانكشن، بس احنا هنقف عند ان احنا هنفك اللوج. فلما نيجي نفك اللوج بالطريقه دي هيظهر لنا كونستانت تيرم مش فانكشن في ثيتا خالص ماينس سم تيرم هو ده اللي فانكشن في ثيتا. الترم ده هو بالظبط الاوبجكتيف فانكشن اللي كنا بنتكلم عليها بتاعه المين سكويرد ايرور. وبالتالي ده معناه انه minimizing او maximizing اللايكليهود فانكشن هي بتساوي بالظبط minimizing المين سكويرد ايرور. ليه بنقول كده؟ لانه في الماينس ساين دي لو انا عايز اماكسمايز الترم ده
فمعناها ان انا لازم مينيمايز الترم اللي قبليه ماينس. بما اننا دخلنا اللوج، ف بنعبر عن بروبلم باللوج لايكليهود بدل ما هي لايكليهود، وبما ان في النيجاتيف ساين دي فبنسميها نيجاتيف لوج لايكليهود استيميشن او NLL. وهو ده الموست فيمس او الموست بوبولار استيميتور، واللي هنتكلم عنه كمان شويه. وده بيوضح لنا ليه المين سكويرد ايرور ادى الى النويزي فيرجن من او الريليشن شيب ما بين الاكس والواي، واللي خلت عندنا set of independent equations وقدرنا ان احنا نلاقي single solution.